كفكف دموعك وانسحب يا عنترا لمصطفى الجزار كفكف دموعك وانسحب يا عنترا فعيون عبلة اصبحت مستعمرة لا ترجو بسمة ثغرها يوما فقد سقطت من العقد الثمين الجوهرة قبل سيوف الغاصبين ليصفحوا واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة ولتبتلع أبيات فخرك صامتا فالشعر في عصر القنابل ثرثرة والسيف في وجه البنادق عاجز فقد الهوية والقوى والسيطرة فاجمع مفاخرك القديمة كلها واجعلها من قاع صدرك مقبرة وابعث لعبلة في العراق تأسفا وابعث لها في القدس قبل الغرغرة اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المقمرة يا دار عبلة بالعراق تكلمي هل أصبحت جنات بابل مقفرة هل نهر عبلة تستباح مياهه وكلاب أمريكا تدنس كوثرة يا فارس البيداء صرت فريسة عبدا ذليلا أسودا ما أحقرة متطرفا متخلفا ومخالفا نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرة عبس تخلت عنك هذا دأبها حمر لعمرك كلها مستنفرة في الجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسرة لن تستطيع الآن وحدك قهره فالزحف موج والقنابل ممطرة وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة هلا سألت الخيل يا ابن تمالك كيف الصمود وأين المقدرة هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولصاح في وجه القطيع وحذرة يا ويح عبس أسلموا أعداءهم مفتاح خيمتهم ومد القنطرة فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم وأقام فيهم منبره ذاقوا وبال ركوعهم وخنوعهم فالعيش مر والهزائم منكرة هذه يد الأوطان تجزي أهلها من يقترف في حقها شرا يره عبيلة والنياق ودارها لم يبق شيء بعدها كي نخسره فدعوا ضمير العرب يرقد ساكنا في قبره وادعوا له بالمغفرة عجز الكلام عن الكلام وريشتي لم تبقي دمعا أو دما في المحبرة وعيون عبلتا لا تزال دموعها تترقب الجسر البعيد لتعبره ترجمة نانسي قنقر